السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. نسال الله لنا ولكم الخير والبركة والصحة والسلامة والعافية في الدنيا والاخره. طريق المحمدية الدار البيضاء، الطريق الساحلية المحمدية الدار البيضاء، مع اقتراب فصل الصيف ان شاء الله، ايام قليله وغيدخل فصل الصيف. هاد الطريق كتعرف واحد الرواج كبير، واحد حركة السير كبيرة ديال الراجلين والسيارات. طريق ساحليه كتجمع ما بين البحر ديال زناتة، النحلة، عين سبع. الناس كيجيو من كل قنت، سواء من المحمدية او من الدار البيضاء او من المناطق داخل الدار البيضاء المحيطة بهذه المنطقة هذه، كيجيو يتبحروا. هاد الطريق كتعرف وقيته الصيف واحد الحركة كبيره، حركة المرور، حركة ديال السيارات، حركة ديال الدراجات. الانسان يرد البال. طريق ساحليه ما شاء الله جميلة وكبيره، والبحر قريب من الطريق. كاين انشطة كتقام كل صيف مع الجنب ديال الطريق وقريبه من الشاطئ ديال زناتة، تبوريضه. انشطة ثقافية، انشطة ترفيهية. شاطئ ولاد حميمون، هذه كلها طريق ساحليه اللي قريبه من الشاطئ. الغريب في الامر ان اصحاب القهاوي كثروا. دابا الانسان كاين شي واحد صوب كاين شي طوموبيل كيترزق الله، كلشي كيصوب حتى هو القهوة، كلشي كينوض يبدع ويختار شي حاجة من راسو، كيجي قدامه ويجلس. بحال تقول شي حط على شي، الله يكتب السلامة، رزق الله حقا. ولكن الانسان ما تضيقش على خوك المسلم. انت شفتو واحد مصوب قهوة، صوبت انت عصير، صوب شي حاجة قدامه. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا حنا غنمشيو على الطريق، العديد ديال صحاب السيارات مصوبين القهاوي مع الطريق. الجليج البلدي المغربي الاصيل، ها مول القهوة اخر عاوتاني. لا ما كنحسدو حد، الله يجيب التيسير والله يسهل على كل واحد. غير انما شي واحد داير شي حرفه بغيتو تحطو قدامه ولا قريب منه، ديروا تنتوما شي حرفه اخرى. كتبقى داكشي العقلية والتفكير ديال الانسان، ما يمكنناش نحكمو هنا على بنادم. لازلنا على الطريق الساحلية المحمدية الدار البيضاء. وصولا مدينة زناتة البيئية. هانتوما كتشوفوا الأبراج تبارك الله كبيرة ما شاء الله، عمارات. أول مدينة بيئية بالمغرب وإفريقيا. ها السيارات طالعين للشاطئ. هنا كتكون مهرجانات، موسم ديال التبوريطه كيكون هنايا. هنا كاين شقق 540 الف درهم، 540 الف درهم. كاين اللي زايد في الثمن وكاين اللي ناقص هذا في الثمن، كل شقه والثمن ديالها. المهم كاين شقق في هاد الابراج في مدينة زناتة البيئيه، كاين شقق جوده عالية. مازال اللي غادي على الطريق الساحلية اللي كتربط ما بين مدينة الدار البيضاء والمحمدية. كيخرجوا العائلات على جانب الطريق ياخذوا قهوة ويريحوا. دابا حنا كاينين في المدينة البيئية زناتة. شوفوا الابراج تبارك الله، وعلى اليمين كاين واحد المتنفس كل العائلات سواء الدار البيضاء والمحمديه. فيه جميع المرافق الرياضية مفتوحة في وجه كل زائر، كرة اليد، كرة السلة، الجري، كرة القدم. هذه هي المدينة البيئية كما قلنا لكم. هنا كاين داك المتنفس ديال العائلات، وفي الباب ديالو كاين ناس كتعرض السلعة ديالها. كاين الدرار الكبال، كاين خيوات، كاين عصير، كاين حليوات، والفوق كاين الشاطئ ديال البحر. القهوة تبارك الله كاين بالكثرة على هاد الطريق الساحلية، وين القهوي موجودين ولله الحمد. هنايا حاط الكراسة ديالو. ها هما الناس خارجين من البحر، كانوا في البحر. هنا كاين الشاطئ زناتة الكبرى، زناتة الصغرى، النحلة، السعادة. شاطئ كبير ما شاء الله. قلنا لكم مع اقتراب حلول الصيف، هاد الصيف تبارك الله الدنيا عامرة هنايا بالسيارات بالمصطافين، يعني قلنا حركة المرور، حركة السير، حركة ديال الراجلين، غتكون الدنيا مستوكيه هنا ما شاء الله. الا عجبكم هذا الفيديو هذا، تابونوا معنا في القناة وفعلوا الجرس ويوصلكم كل جديد. هانتوما عيالات كيجمعوا داك بوزرو كيبيعوه على الشارع، كيعرضوا السلعة ديالهم، الناس كيصيدوا داك بوزروك. انت وشحال حبيتي؟ 50 درهم، 40 درهم، 60 درهم، 100 درهم. كيجي مع الطاجين مع المطيشات. تبارك الله، شوف الناس كتنقي بوزروك وتبيعوه، كديوه منقي مخصو ناضي. الشاطئ فين ما مشيتي كاين المداخل ديالو، يعني بغيتي تدخل ليه تدخل ليه. واللي زوين هاد العام ان صوب واحد كورنيش على الشاطئ، كورنيش جميل، وصوبوا فيه مرافق ادارية، حمامات، دوشات، طواليطات، مقاهي. انا كنوصي صحاب القهاوي الله يجازيهم بخير يرخفوا شوية. كنا كنتشكاو من الشمال، بعض المقاهي في الشمال كاين فيها الغلا، دابا حتى هنا ولاو يصاوبوا حتى هما العصير غالي والقهوة ب 25 درهم ولا 30 درهم، راه حشومه. الانسان يرد بال شوية، يعني قهوة ب 50 درهم ولا 25 ولا 30 درهم ولا 20 درهم، خصها تجلس في شي بلاصة اللي هي النية تقول ساكت كتستمتع بالمنظر والنظرة، خصهم يشجعوا الناس باش يجيو يزوروا الكورنيش، يكون واحد الاثمنه مناسبة، سواء الماكلة سواء القهوة سواء المناظرة. حنا كنتكلموا بصفة عامة. كاين الانسان ما كيعرفش كي كيجلس القهوة، هما وليداتو كيصيب 160 درهم، 170، 200 درهم، كيتفاجأ مشروبات، يعني 4 المشروبات 120 درهم كتجي قاصحة. لازلنا على الطريق الساحلية المحمدية الدار البيضاء. الطريق كلها كتكون وقيتها ديال الصيف والتخيام عامرة. هنا كتدخل النحلة، هذا المدخل ديال النحلة، يبغى يدخل النحلة. والفكرة ديال الانسان يخلص. كما كاين بعض المناطق الساحليه، حيدوا الخلاص ديال السيارات. فين ما حطيت الطوموبيل يوقف عليك عساس قاصحه، خصهم يعموا هاد الفكرة هادي ديال حيدوا يكون الوقوف في المدن الساحلية والمناطق الساحلية يكون الوقوف مجانا، ماشي فين محط الانسان السيارة ديالو فيها دقيقة ما كان يجي يقولوا ارا خلص. دابا وصلنا عين سبع، عين سبع كورنيش السعادة عين سبع. دابا نجي ندير شي فيديو ان شاء الله عليه. كورنيش السعادة عين سبع، الدخلة ديالو هي هادي، الدخلة ديالو هي هادي. تبارك الله الدنيا عامرة. ودابا دخلنا لوسط عين سبع. حفظكم الله الاخوة والاخوات. السلام عليكم ورحمة الله.